يلا مرة اخرى عودي ضربي الدراري في القسم. والله ما عمرني نضرب الدراري مازال. كيفاش جاتك العصا المعلمة الشريرة؟ بنينه؟ صعيبة والله الا صعيبة. وملي كتضربي الدراري في القسم بالعصا ماشي صعيبة؟ يلا سيري لمدراستك وقري الدراري بالعصا. صافي غنمشي لمدراستي غنقري الدراري بلا العصا والله. ماما قولي ليها تعود دير لي 10 في النتيجة باش ما نحفظش. حفظ راس طار. اسمعي هذيك المعلمة الشريرة، راه عزوزه غادي تقرا مع عزوز في المدرسة في القسم، قري عزوزه مزيان. عزوزه؟ لا عزوزه بلاش بلاش بلاش. عزوزه خاصها تقرا مع عزوز في القسم. oui غنقرا مع عزوز، oui انا معتزلة وحمقان. عزوزه غنحمقوا المعلمة في القسم، غنديروا ليها المقلب يكون واعر، غنحمقوها. ايها التلاميذ الكسالى سمعوا نقول لكم هادشي اللي وقع ليا غنخويه فيكم. واش انا معلمتي الشريرة؟ لا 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 انت مجتهد، كنهضر مع الكسالى. انا معلمتي؟ انت وداك قريقيبه اللي حداك وهذاك الاخر الكسالى. انا معتزلة. ولكن راه عزيز كسول ماشي مجتهد. اشنو قلتي انت؟ كتجاوب المعلمة ديالك. اجي لهنا سربي قبل ما نجي ليك. شكون كيضحك؟ شكون؟ عزوز هذاك معلمتي. عزوز زيد انت العس فوق المكتب، زيد. هاك انت باش تعلم الضربة المتكورة. يلا سير بلاصتك، مرة أخرى جاوب المعلمة. عزوز عطيني اللعب، حتى انا بغيت نلعب. حتى نسالي عزوزه، قولي لماما شري لك التليفون ديالك. قاتي عمي الله. اسمعوا نقول لكم انتوما، انا عندي لكم اسئلة واللي ما جاوبش غينعس فوق المكتب. معلمتي عزوز كيلعب في التليفون. اشنو؟ اجي هنايا تاكل العصا. اجي اجي. انا معلمتي الشريرة؟ لا ماشي انت عزوز، ماشي انت، هذاك البرقاق. اجي هنا. واش انا معلمتي؟ اجي هنا اجي هنا، سربي سربي. والله ما درت شي حاجة، راه عزوز هو اللي كيلعب. عافاك المكتب، لا المكتب، لا عافاك. حسن جدا عزوز، غندير لك 10. عزوز 10. لا ما ديريش لي 10، ديري لي 11. واخا عزوز، ها هي 11.5. يلا. انا بغيت بزاف ديال العشرات. عزوزة عشروات بزاف. اجي انت هنا تصحاب لي نسيت كلها. اجي. ناس فوق المكتب. يلا. الضربة القاضية. يلا نبداو بالسؤال الأول. اعطيوني شي كلمة كتبدا بحرف الباء، حيوان. حرف الباء، بعوضة. انت كسول، بعوضة حشرة ماشي حيوان. غندوزو لك المكتب هاد المرة، هاد المرة الصندالة. oui ما غنمشيش فوق المكتب. oui انت فرحان، اجي فوق المكتب. يلا. صافي عرفتها عرفتها، بابوشة. البابوش، اجي فوق المكتب ندير لك الضربة البابوشية. انت كسول. الضربة البابوشية. ست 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 ست. انا عرفت الجواب. يلا جاوب عزوز، كلمة حرف الباء حيوان. لا انا غادي نواجب، انا عارفة واحد القرآن. لا انا اللي غنجاوب، انت كسولة. جاوب عزوز. حرف الباء، بابا بخوشة. حسن جدا عزوز. 10، 11. Oui. دابا عزوزة، كلمة فيها حرف الباء، حيوان. بابا. لا، باباك حيوان؟ لا، ديالي حيوان. لا لا لا، شي حيوان آخر. آه، باع. حسن جدا عزوزة، باع خروف. 10. Oui، أنا مجتهدة ياك. دابا شكون؟ قريقيبة، حرف الهاء، حيوان، حرف الهاء. ها ها، هاو هاو. هاو هاو؟ انت كسول، ولكن ما غاديش نعس فوق المكتب. كاع ما نعس فوق المكتب. دابا غادي نعس. هذاك قريقيبة الكسول، خاصك تقول كلب ماشي هاو هاو. ولكن راه الكلب هو هاو هاو، حيت كيقول هاو هاو. انت كسولة المعلمة. نسيت، الكلب كيقول هاو هاو. حسن جدا قريقيبة. Oui، يلا ديري لي 10 قريقيبة. 5. ايوا سمعوا هذوك الكسالى، انا غنمشي للحانوت وغنجي، ملي غنجي غنكمل الامتحان. جيبي لي واحد بشيبش. وأنا دانون، وأنا بيبو، وانا رايبي، وانا الشوكولاتة، ولكن ما عنديش الفلوس. غادي نقول لماما ضربتيني يلاه. لا، صافي صافي صافي، عزوز تشيبس وعزوزة دانون، صافي. Oui، غناكلو دانون أنا وياك. ودراري، يلا نشطحو حتى تجي المعلمة الشريرة من الحانوت. هاني جيت، هاكا عزوز. Oui. عزوزة هاكي. وأنا بيبو اللي قلت لك. اجي نعس فوق المكتب مزيان، تبارك الله، قال لك بيبو زيد. وانا انت مالك انت؟ دابا غادي نشطح وناكل تشيبس. السعادة سي المدير، لاباس؟ واش قسم هذا ولا مسرح؟ اش هاد الصداع؟ السي المدير، كنت كنقريهم. كتقريهم الشطيح؟ انا غنجري عليك والله. السي المدير، ما كنقريهم الشطيح، كنقريهم باو هاو هاو، كنقول باقا على طول. سولهم وتشوف، قولوا لي اش كتقريكم هاد المعلمة هادي؟ كتقول التلاميذ نعسوا فوق المكتب، وكتقول الضربة القاضية وكتضرب. وكتسرق ليا دانون ديالي. وما جابتش لي الشوكولاته، كدابه هي، الكذوب راه خايب. وهي شريرة، ديما كتضربنا. وكتعلمنا كيفاش نشطحو. والله المدير الا كدابه كاملين. انت هي خرجي ليا من هنا، انا غنجيب لكم معلم جديد. سمعوا ايها الكسالى، انا هو المعلم الجديد ديالكم. واش انت شرير ولا ظريف؟ هادي معلم شرير هذا، ما راه ظريف مسكين ظريف. ولكن هز العصا الدراري، هز العصا. لا، راه غير كيخلعنا بها، راه ظريف وقيله. اش كتقولوا نتوما تماك؟ اللي دار شي حاجة غينعس فوق المكتب وياكل العصا. يلا زيدوا جلسوا وقولوا لي اش قريتوا. قرينا باخوشة حرف الباء. وهاو هاو وباع حتى هو. اشنو؟ واش هذه هي القراية ديال المعلمة؟ عطاتني المعلمة 11 وعزوزه 10. هي العصا اللي كلات هنايا خدماتناها ولا تظريفه، ولكن جرى عليها المدير وجا المعلم الشرير الجديد. المعلم الشرير اش خاصو اسوسو هذا المعلم هذا؟ نجيبوه هنايا باش ما يبقاش شرير. ايوا قولوا لي لاش عيطوا ليا باش نقري لكم ولادكم. عيطنا ليك باش تقريهم هنايا في الدار وغنخلصك مزيان. اول سؤال السي المعلم، كيفاش غتعامل مع الدراري في القسم؟ اللي ما جاوبش غينعس فوق المكتب وياكل العصا باش يكون مجتهد. عزوز عزوزه سوسو انا هجوم. اصدقائي اللي عنده شي معلمه ولا معلم شرير جيبوه هنايا عندنا باش ما يبقاش شرير. الى عجبكم الفيديو ديروا like، ديروا بزاف ديال اللايكات، كلشي ديروا like ويبارطاجي الفيديو وديروا ال subscribe واشتركوا في القناة باش نديروا الجديد، وقولوا لي في التعاليق اش من فيديو غادي نديروا المرة الجاية. bye bye.